الزواحف والطيور. والزواحف والطيور تشترك في البيضة الرحلية. هذه البيضة اللي أمامنا، البيضة الرحلية. ما هي البيضة الرحلية؟ ما هي مكونات البيضة الرحلية؟ البيضة الرحلية تكون، أو نشوف سبب اسمها، أول مكون نأخذه سبب اسمها. نلاحظ الجنين على الجنين غشاء يحيط بالجنين، وهذا الغشاء مملوء بسائل، نسمي هذا الغشاء الرحلي، وظيفة حماية الجنين. إذن الجنين موجود داخل غشاء، والغشاء هذا في داخله سائل، وظيفة هذا الغشاء والسائل الموجود فيه حماية الجنين، ونسميه الغشاء الرحلي أو الغشاء الأمنيوني. الغشاء الرحلي أو الغشاء الأمنيوني، عندك اسم البيوض الأمنيونية أو البيوض الرحلية. ثم يأتي في غشاء ثاني نسميه كيس المنبار، اللي هذا اللي باللون الأحمر الفاتح. هذا المنبار من أحد الأكياس الموجودة في البيضة الرحلية. وفي هذا المنبار يطرح الجنين فضلاته التي يكونها. هو ينمو يعني تحدث في عمليات أيض، تنتج فضلات، والفضلات يتم تجميعها في المنبار. ثم غشاء الكوريون، هذا تحت القشرة، غشاء الكوريون، وهذا يستخدمه في تبادل الغازات، لأنه غشاء منفذ، فيستخدمه في تبادل الغازات مع الوسط المحيط، نسميه غشاء تنفسي، يعني غشاء تنفسي. هذا الكيس اللي باللون الأصفر هذا يسمى المح، والمح فيه الغذاء المخزن. الجنين موجود داخل بيضة، ينمو، يحتاج إلى غذاء من فين يشيل؟ من المح. في هذا المح الغذاء المخزن، وتحيط بهذه الأغشية كلها قشرة. في الزواحف قشرة جلدية، وفي الطيور قشرة عبارة عن كربونات كالسيوم، قشرة صلبة. هنا قشرة جلدية، في الزواحف قشرة جلدية. إذا الآن لكل واحد من هذه الأكياس وظيفته. الغشاء الرحلي وظيفته هي الحماية، والمنبار تطرح فيه الفضلات، والكوريون تنفسي، والمح فيه الغذاء المخزن للجنين، والذي يحتاجه الجنين حتى يكتمل نمو ثم يخرج من البيضة. ما هي خصائص الزواحف؟ خصائص الزواحف: أول خاصية الجلد فيها حرشفي سميك. الجلد حرشفي سميك جاف، وجاف حتى يحفظ السوائل. هناك مشكلة في جفاف هذا الجلد وقوته، فإنه يعيق النمو، لذلك هذا الجلد ينسلخ بشكل دوري. في هذه الصورة يتضح عملية الانسلاخ. هذا الجلد القديم فينسلخ أو تنسلخ طبقته، أحد الطبقة الخارجية من الجلد. الخاصية الثانية أجهزتها أكثر فعالية، ولما نقول أكثر فإحنا نقارنها بما قبلها البرميات أكثر فعالية من برمي. الإخصاب فيها داخلي، هي أيضا متغيرة درجة الحرارة، يعني لا تستطيع أن تولد أجسامها حرارة، وتأخذ الحرارة من البيئة المحيطة. بيوضها مغطاة بقشرة جلدية أو محمية بواسطة قشرة جلدية. إذن في قشرة جلدية للبيوض، جلدها جاف حرشفي، وأجهزتها أكثر فعالية، والإخصاب فيها داخلي. في هذه الصورة الانسلاخ، ويعني التغلب على مشاكل الجلد القاسي، الجلد الجاف، الذي لابد أن نتخلص منه حتى يمكن لها أن تنمو. لو نبغى نتحدث عن التنفس والدوران، يعني القلب فيها 3 حجرات، في حاجز لكنه غير مكتمل. إذن هو بطين واحد
وأذينان، بطين واحد وأذينان، أن الحاجز غير مكتمل. وهذا لما نقول كذا نقول في أغلب الزواحف كبيرة الحجم، الزواحف كبيرة الحجم مثل التمساح مثلا. تمساح لا، هنا التمساح حركاته كبيرة، جسمه أكبر، يحتاج إلى قلب أكثر كفاءة، فالقلب في التمساح رباعي الحجرات. لما نتحدث عن الزواحف نقول القلب فيها ثلاثي الحجرات، لكن التماسيح وهي من الزواحف القلب فيها رباعي الحجرات. تتنفس بواسطة الرئات، تدخل الهواء بطريقة واحدة أغلبها، بطريقة الضغط، تضغط على الهواء حتى يدخل إلى داخل رئاتها. لكن السلاحف لا يمكنها أن تضغط الهواء، لأنه الرئات هذه تجعل عفوا الدرع هذا الموجود عليها، الدرع الظهري والبطني، يجعل تمدد حجم التجويف الصدري قليل، يعني لن يتمدد، فتدخل الهواء في فتحات موجودة في الناحية الخلفية، فتحات تتصل بالرئات ويدخل الهواء. فالسلاحف فقط اللي تتنفس بطريقة مختلفة عن بقية الزواحف. لما نبغى نتحدث عن التغذية، كثير منها آكلة لحوم، لكن منها القارتة، يعني التي تأكل لحوم وأعشاب. جهازها الهضمي يعني أكثر تعقيدا، زي ما نشوف في الرسمة، في قناة هضمية متصلة فيها أمعاء. نلاحظ فيه المضرق، هذه الفتحة اللي قلنا هي نهاية القناة الهضمية والبولية والتناسلية. الأفاعي تستطيع أن تفتح فكوكها وتبتلع فرائس أكبر من حجم الرأس، وأحيانا أكبر بكثير من حجم الرأس، سواء الروابط التي تربط الفكوك روابط مرنة. الروابط التي تربط هذه الفكوك روابط مرنة، وهذه الروابط المرنة تساعدها أن تفتح الفك لتدخل فيها مخلوقات أكبر من حجم الرأس، وأحيانا أكبر بكثير. بعض الأفاعي لديها سم تستخدمه لشل الفريسة، لحركة الفريسة ثم تبتلعها، وبعضها لا يوجد لديها سم، وإن وسط عضلاتها تقوم بعصر الفريسة، نسميها الأفاعي العاصرة، هي تقوم بعصر الفريسة ثم ابتلاعها حتى تخرج بواسطة قلنا المذرق. الكلية تنتج المواد الإخراجية، ثم اللي هي عبارة عن حمض البوليك، ثم إذا وصل إلى المذرق يتم إعادة امتصاص الماء. في المذرق أو المجمع يتم إعادة امتصاص الماء، يتكون حمض البوليك قليل الماء، وهذا كله للمحافظة على الماء. أنا أتحدث عن الإحساس فيها، الدماغ فيها أكبر، المخ أكبر، السمع فيها، حاسة السمع فيها متنوعة. في بعضها لديها طبلة، نتحدث عن السمع، في بعضها لديها طبلة، غشاء طبلة خارجي، وبعضها زي الأفاعي لا توجد لديها طبلة، تجمع بواسطة عظام الفك. عظام الفك هي التي تقوم بالتقاط الصوت. إذن إما أن تكون لديها طبلة تلتقط الصوت، أو بواسطة عظام الفك. حاسة الشم فيها، نلاحظ في هذه الصور حاسة الشم الموجودة فيها. أول شيء إن نلاحظ كثيرا أن الأفاعي تقوم بإخراج ألسنتها، تخرج ألسنتها للخارج. عندما تخرج ألسنتها تلتصق بها بعض جزيئات في الهواء، جزيئات الروائح، ثم تقوم بإدخال هذه الألسن إلى داخل فمها. وفي الأعلى في سقف الحلق يوجد عضو اسمه جاكوبسون،
أو أعضاء اسمها أعضاء جاكوبسون، وأعضاء جاكوبسون بواسطتها تستطيع أن تميز بين الروائح. هذه صورة ثانية توضح. لاحظ هذا عضو جاكوبسون موجود هنا في أعلى سقف الحلق، عفوا الفم. في داخل الفم توجد أعضاء جاكوبسون. لاحظ هذا طرف اللسان يحمل جزيئات اللي فيها الروائح، وفي عضو جاكوبسون يتم تمييز الروائح. تم اكتشاف هذا العضو أنه لما أزيل أعضاء جاكوبسون وجدوا أن الأفاعي تجد صعوبة كبيرة في الحصول على الغذاء وفي إيجاد الشريك التزاوج. تقسم الزواحف، طائفة الزواحف تقسم إلى رتب. الرتبة الأولى تسمى رتبة الحرشفيات. هذه الجلدها حرشفي، ومثالها أو تقسم إلى مجموعتين: السحالي والأفاعي. السحالي لها أرجل بأصابع ذات مخالب، جفون متحركة، فكها ذو مفاصل متحركة، ولها أغشية طبلة. بينما الأفاعي ليس لها أرجل، ذيولها أقصر، ليس لها جفون متحركة ولا أغشية طبلة. طيب كيف تسمع الأفاعي الأصوات؟ بواسطة عظام الفك. تلتقط الموجات الصوتية بواسطة عظام الفك. الرتبة الثانية تسمى رتبة السلحفيات، وهذه لديها درع ظهري ودرع بطني يحمي الجسم، وكثير منها تستطيع أن تدخل رأسها وأطرافها داخل هذا الدرع. شكل الأطراف حسب البيئة التي تعيش فيها، في سلاحف مائية وسلاحف برية. لا توجد لديها أسنان، وإنما حافة فمها قوية للغاية. حافة الفم قوية للغاية، لا توجد فيها أسنان ولكن حافة الفم قوية. الرتبة الثالثة رتبة التمساحيات، وهذه تختلف عن بقية الزواحف بأن القلب فيها رباعي الحجرات، وأمثلتها التمساح والقاطور والكيمن. وفي هذه الصورة المقارنة ما بين التمساح والقاطور. الرتبة الرابعة رتبة خطمية الرأس. الخطم في اللغة العربية هو الأنف، اسمها خطمية الرأس. شكل الرأس يشبه شكل الأنف. منها التواتارة، وهو مهدد بالانقراض. تتميز هذه الرتبة وجود حراشف على طول الجسم، وجود حراشف تمتد على طول الجسم. أشواك تخرج من هذه الحراشف على طول الجسم. تميز بوجود ما يسمى بالعين الثالثة، التي يعني لم تحدد وظيفتها تماما، وإن كان يعتقد أن لها دور بمعرفة الضوء وحرارة الشمس. بعض المراجع تقول أن هذه البقعة هذه اللي تسمى العين الثالثة ما هي إلا صورة من صور الغدة الثيموسية. هذه خطمية الرأس، الرتبة الرابعة. في رتبة خامسة رتبة الديناصورات، وهذه منقرضة. رتبة الديناصورات منقرضة. ننتقل إلى الطيور. وهنا يختلف عند الموضوع في درجة الحرارة. الطيور ثابتة درجة الحرارة، يعني ما عندي إلا الطيور والثدييات فقط. الطيور والثدييات اللي ثابتة درجة الحرارة. الطيور ثابتة درجة الحرارة. درجة حرارة الطيور تقريبا هي 41 درجة مئوية. في الإنسان هي 37 درجة مئوية، والدرجة سيلسيوس. ثبات درجة الحرارة هذا وسط عمليات أيضا تقوم بها هذه المخلوقات لتبقي على درجة حرارتها ثابتة. لديها بيوضها رهلية مثلها مثل إيش؟ الزواحف. لديها ريش، وعظامها خفيفة الوزن. هذه خصائص الطيور. الريش فيها عبارة عن نوعين. هذا النوع الأول نسميه الريش المحيطي. هذا الريش اللي موجود في أغلب الجسم. الريش المحيطي ريش متفرع، فيه شبكات، فيه خطاطيف
تصل ما بين هذه الفروع. أحيانا هذه الخطاطيف تتعرض للضرر فتقوم بإصلاحها، وإن شاء الله أعتقد موجود مقطع بعدها نشوف فيه كيف تقوم بإصلاح هذا الريش بواسطة أخذ الزيت من غدة زيتية موجودة قرب الذيل. في نوع ثاني من الريش اللي هو هذا سميه الريش الزغبي، وهذا وظيفته انه يحافظ على درجة الحرارة، يعني تدفئة. العظام فيها، لاحظ العظم فيها في فراغات كثيرة، لذلك نقول أن عظامها خفيفة الوزن، ورغم ذلك هي قوية. نلاحظ في هذا المقطع الطائر الآن يقوم بإصلاح الروابط بين ريشه، يأخذ الزيت من غدة زيتية ويقوم بإصلاح ريشه. التنفس فيها ليس فقط بواسطة الرئات ومع الرئات في أكياس هوائية. عندي قسمين نقسمها لقسمين: أكياس هوائية خلفية وأكياس هوائية أمامية. إذن أكياس هوائية خلفية وأكياس هوائية أمامية مع الرئات. طيب، يدخل الهواء من القصبة الهوائية، يدخل الهواء ما يذهب إلى الرئات، لا، وإنما يذهب إلى الأكياس الهوائية الخلفية. وفي الرئات يكون فيها هواء، هذا الهواء ينتقل إلى الأكياس الهوائية الأمامية. إذا انتقل إلى الأكياس الهوائية الأمامية، يتحرك الهواء الموجود في الأكياس الهوائية الخلفية إلى الرئتين، واللي موجود في الأكياس الهوائية الأمامية يطرد إلى خارج الجسم. إذن هذه طريقة التنفس فيها الرئات مع الأكياس الهوائية. والأكياس الهوائية فيها يمكن تقسيمها إلى نوعين: أكياس هوائية خلفية وأكياس هوائية أمامية، وهذه أيضا تساعدها على الطيران. الجهاز الدوري فيها لاحظ القلب كم حجرة. القلب مكون من 4 حجرات. الحاجز اللي ما بين البطينين كامل، لذلك القلب فيها 4 حجرات. هي تحتاج إلى كمية طاقة أكبر عشان تقوم بوظائفها، تحتاج أن تطير، تحتاج أن تحافظ على درجة حرارتها ثابتة، فتحتاج إلى كمية طاقة أكبر. تحتاج إلى نقل فعال للأكسجين، والنقل فعال الأكسجين يعني يجب أن يكون الدم المحمل بالأكسجين معزولا تماما عن الدم القليل الأكسجين أو المحمل بثاني أكسيد الكربون. لذلك القلب فيها مكون من 4 حجرات: أذينان في الأعلى، بطينان في الأسفل، وبطينان منفصلين انفصال كلي أو انفصال كامل. لو نبغى نتحدث عن عملية الهضم فيها، الطيور في الغالب تبتلع غذاها كامل، لا توجد لديها أسنان. يتحرك الطعام إلى الحوصلة، وفي الحوصلة تستطيع تجميع الطعام لفترة، ثم يذهب إلى المعدة، والجزء الأخير من المعدة اسمه القانصة. وفي القانصة جدار عضلي سميك. لاحظ هذه تذكرون عندما شرحناها، جدارها العضلي سميك. الجدار العضلي سميك، وفي داخلها أيضا توجد حصى، والحصى هذه مع الجدار العضلي السميك تطحن الحبوب، تطحن الطعام إذن في القانصة، ثم يتحرك إلى الأمعاء، وفي هناك بنكرياس يفرز عليه إنزيمات، والفضلات تطرد من المضرق مرة أخرى، اللي هو نهاية القناة الهضمية والقناة البولية والقناة التناسلية. اسمه المضرق أو المجمع، وفي نهاية القناة البولية أو القناة التناسلية. للأسف ما في تراجع. طيب، المهم الإخراج تخرج بواسطة عند لديها كلى تكون البول، ثم مباشرة إلى المضرق. لاحظ البول مباشرة إلى المضرق إلى خارج الجسم.
يعني لا يوجد لديها مثانة بولية، ما تجمع البول، لا يوجد لديها مثانة بولية. وهذا واحد من التكيفات اللي تساعدها على الطيران عشان يكون وزنها خفيف. لو كان عندها مثانة بولية لكان وزنها ثقيل. الكلى تكون حمض البوليك، إذا وصل المجمع أيضا يعاد امتصاص الماء منه، يعاد امتصاص الماء، المثانة البولية غائبة عشان يكون وزنها أقل، وهذا مما يساعدها على الطيران. نلاحظ أن المخ فيها أكبر، المخ فيها أكبر، المخيخ أيضا، المخيخ أكبر، الأجزاء البصرية، النخاع المستطيل كلها أكبر مقارنة بالزواحف. المخيخ فيها أكبر لأنها هي تطير، وعندما تطير تحتاج إلى أن تحافظ على توازنها، والمخيخ هو المسؤول عن التوازن. لذلك هذه الأجزاء فيها أكبر. لو نأتي إلى التكاثر، الإخصاب فيها داخلي، الإخصاب فيها داخلي. بعضها ترعى صغارها والبعض الآخر لا ترعى صغارها. التي ترعى صغارها أو بيوضها تبقى على البيوض حتى تفقس، ونسمي هذه الفترة فترة الحضانة. رعاية البيوض حتى تفقس تسمى فترة الحضانة، وأيضا إطعام الصغار. لاحظ العيون مواقعها مختلفة بين أنواع الطيور. مثلا الحمامة تلتقط الحبوب من الأرض، تحتاج أن ترى مدى واسع، لذلك العيون على الجانبين، على الجانبين لترى تقريبا بمدى 360 درجة. بينما نجدها مثلا في البومة من الأعلى تنزل فرائسها في الأرض، فالعيون موجودة على الأمام. كذلك البومة تتميز بأن حاسة السمع فيها قوية للغاية، تستطيع أن تسمع فار مختبئ داخل جحره. عندما تتكاثر لديها بعض السلوكيات تقوم بها، فتقوم أولا بالسلوك المغازلة وبناء الأعشاش، وضع البيوض. أعشاشها مختلفة، تختلف الأعشاش من طائر إلى طائر. هذه صورة لأحد الأعشاش، والأعشاش التي رأيناها أو نراها في بيئتنا مجموعة كبيرة من الأنواع.